السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كي راكم دايرين خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. كما راكم تشوفوا في الصوره الوصفه تاع اليوم هما لي كروكيت. ماكوش راني نسي الماكسيموم ننوع على خواتاتي في الوصفات هكا باش ما تكرهوش من القناه تاعي وما تكرهوش من فاطي. الوصفه تاع اليوم هي لي كروكيت تاع قلت نديرهم لكم بالسلق. عندي داز ما درتلكمش وصفه بالسلق بطريقه سهله واقتصاديه، وصدقوني تجي بنينه بنينه ولا اروع. بلا ما نطول على خواتاتي نمروا لطريقه التحضير والمقادير. بالنسبه للطريقه نبدو الاولى بالسلق تاعنا، نغسلوه مليح مليح بشويه خل ونقطروه، بعد نقطعوه ونديروه في مقله نزيدوا له رشه تاع ملح وشويه زيت. قلت لكم انا هذه الطريقه تاعي، ما نفوره ما نغليه ونغمه ونخلوه يطيب شويه. رو البطاطا قطعت زوج حبات كبار ولا متوسطين كيما تبغوا، وزيدوا لهم رشه تاع ملح وفوروهم. والسلقه تاعي غطيتها عنده واحد با 3 دقائق 2 دقائق يهود لكم بالخف. كي يهود لكم وتشوفوا هكا طاب نقلعوه. في نفس المقلاة نعاودو نديرو شويه تاع زيت مع حبه تاع بصله وزوج سنه تاع توم. نتوما راني مقطعته مع البصل، نديرو رشه خفيفه تاع ملح. قلت لكم توجو البصل نزيد له رشه خفيفه تاع ملح باش البصل هذيك يطيب بالخف ويطلق كاع الماء اللي فيه. ونقلو هكا شويه قد ما يتبان لنا داك البصل مع الثوم. نزيدو الصدر تاع الداند تاعنا. نتوما ديروا حسب المتوفر عندكم خواتاتي، تبغوا ديروا اللحم مفروم، تبغوا ديروا الدجاج صدر تاع الدجاج كيما تبغوا. انا قلت لكم توجور نخدم بالحاجه اللي عندي في الدار. غادي ندير رشه تاع ملح والتوابل كيما عودتكم، فلفل اسود، رشه تاع فلفله حمراء. قلت لكم خواتاتي ديروا اللي عندكم. انا والله لا توجور في الدار في الدار تلقاوني انا وماما غير كي تقولي لي واش غادي ديري نقولها اش كاين في الدار. كل يوم عندي دا السؤال. نزيدو مغرفه صغيره تاع خردل. دوك نكتب لكم الوصفه في صندوق الوصف. راكم عارفين باللي الدجاج ولا الاسكا ولا الداد يجي روعه مع المغرفه الصغيره تاع الخردل. شغل كي تقلوه يطلق واحد البنه روعه. نقلو شويه حتى يتبان لنا يزيد يتبان داك البصل والداد يطيب لنا. نزيدو للسلقه تاعنا وغادي نخلطو كامل المقادير في رحبه. نخلطو واحد شويه غير نقلوه باش هذاك شغل الداد تاعنا يتشرب بنه تاع السلق، وما السلق تاني يدير البنه تاع ديك الخردل اللي تقلى مع اللحم تاعنا وكاع. نخلطو كامل المقادير. والخردل هو الموطه تقوا عند كاع لي سوبرات راهم يبيعوه، وريتها لكم خطره الصوره تاعه. من بعد ديك البطاطا كي طابت لي ما داتليش وقت بزاف، واحد 10 دقائق ما طابت بالخف، مع قطعتها مربعات صغار. كنت تشوفوا زدت لها السلق. وديك البطاطا مرستها مليح مليح وهي ساخنه، ودرت لها رشه تاع فلفل اسود. راكم تشوفوا زدت جوج حبات تاع جبن، وديروا له الجبن حسب المتوفر، ما عندكمش ما ديروش كاع. بصح صدقوني زدت لهذه الاكله زدت لها بنه روعه. زدت كميه المعنوس مقطع رقيق. غادي نخلط كامل المقادير في رحبه. البطاطا تاعي راهي شويه ساخنه باسكو هذا وين مرستها، غير مرستها زدت لها الحشو تاع السلقه مع الداند. نخلطوا كامل المقادير مادام البطاطا تاعنا راهي سخونه باش هذيك هي تاني الفرماج الحبات تاع الفرماج اللي زدتهم تاني يذوبوا. بهذه الطريقه صدقوني جات بنينه واحد بنه روعه. غادي نخلو الخليط تاعنا يبرد شويه، من بعد نشكلوه كيما تبغوا ديروه اصابع، تبغوا انا غادي نديره خبيزات كيما المعقوده. كورته درت والحجم ديروا كيما تبغوا. انا كتشوفوا درتها شويه متوسطه. نرمدوها في البيض. البيض زيدوا له شويه تاع حليب باش يخفف لكم، انا ما كانش عندي الحليب وعجزت باش نخلط اللحظه مع الحليب، ما نكذبش عليكم خليته كيما هكا باسكو على كيكون هكا كي ترمدوا به شغل يرفد الحاجه اللي ترمدوا بها ترفد لكم البيض بزاف. على بها قلت لكم توجور حاجه خفوا. ورمدوها بفلاشابلور ونكمل باقي الحبات بنفس الطريقه. شوفوا الحبات كي خرجوا لي شابين، وكي يسيو هكا سقموهم شويه بيديكم باش يخرجوا حبات ما كيما يقول لك تخرج حبه لما روحها. وندخلوها الكونجيلاتور واحد ربع ساعه هكا باش كي نقلوها تخرج مقرمشه. بالنسبه خواتاتي صندوق الوصف شوفوا تدخلوا في داك السهم راني دايره عليه علامه تخرج لكم صندوق الوصف، باسكو بزاف كاين ما يعرفوش صندوق الوصف وين يخرج لهم. راني دايره الرابط تاع الانستغرام والفيسبوك تاعي راه قدامكم فاتي اكرم بن ساحه. اللي بغات تدخل راه معمر وصفات، باسكو قلت لكم البدايه تاعي كانت في الفيسبوك عادك باش حليت القناه. غادي نزيدو دروك نستفوا الحبات تاوعي. زيت شتوني درت واحد شويه تاع بطاطا كي شت ديك الشويه اللي درتها بدات تحمى، عرفت بلي الزيت سايسخن لي. نستفوا الحبات تاعنا ونقلوهم على نار متوسطه، ما تزيدوش النار باش يطيبوا لكم مليح. وهذيك لاستيس تاع باش تجيكم القرمشه، ديروا توجو الحيه تاعكم اللي ترمدوها في لاشابلور
خواتاتي ديروها في المجمد، خلوها على الاقل هكا ربع ساعه ولا هكا باش الحاجه كي تقلوها تجيكم مقرمشه من برا. هذه هي الاستيس، ما تقلوش لي كروكيت تاعكم تو ديريكت. صاي انا لا حمارت من الجوانب قلبتهم ونخليهم يطيبوا على الجهه الاخرى. دوك نصفوهم بالوحده. شوفوا هذه الصفايه اللي قلت لكم شريتها واحد الخطره عجبتني والله الخدمه بها بخاتيك علامه. وتصفي علامه الزيت دي وريتها لكم واحد الخطره في المشتريات تاعي، في بالي شريت هذه ميل صفيت. والزيت تاعي كي قلعت الحبات قبل قلت لكم الخدمه تاعي منظمه، قبل ما نزيد الحبات الاخرين ينقلوا راك تشوفوا هذيك لا شابلور هذه كاع هودت انحرقت. غادي نصفيها بهذيك الصفايه، ولا عندكم صفايه قديمه صفوا بها كيما هكا بهذه الطريقه هكا باش الحبات تاعكم اللي ديروهم الاخرين راهم مقايين كديروهم تقلوهم ديريكت غادي يجوكم شغل هكا كحلين من برا هكا طحيبان ومحروقين يلصق فيهم هذا الخبز المحروق. صاي راني بعد ما كملتهم كاع كامل الحبات شوفوا كي زينت الطبسي درت شويه هكا غير معنوس هكا ورقات غير على جال باش كيما يقول لك نقاسي اللون تاع الطبسي وكاع نديرها اسورتي تاني على حساب ديك النابخون. غادي نحلو حبه شوفوها كي جات مقرمشه من برا. شوفوا جات بنينه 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 والله لا كاع لي يكره السلق ما غادي يحس بالبنات تاعه. انا لا بروف بويا كي رجع الطبسي قال لي جات بنينه. انا بويا ما يشكرش حاجه كون ما تكونش بنينه بنينه ما يهضرش عليها كاع. هذه وصفتنا نهار اليوم ان شاء الله خواتاتي تكون عجبتكم. ما تنساونيش في الجام جام خواتاتي راكم دخلوا تفرجوا ماكش قاعد ديروا الجام الفاطي. عقلوا والبارطاج تاني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.